السلام عليكم، شلونكم متابعينا؟ ان شاء الله يا رب الكل يكون بخير وصحة وعافية. واني اسفة على الانقطاع اللي صار، لكن مثل ما تشوفون بالفيديو كان بسبب انه الحمد لله والشكر هذه مفاجأتي لكم. اجاني مولود جديد، بنوتة، وسميناها مينا، وكانت العملية الحمد لله والشكر بأرقى مستشفى، والكادر كان الطبي جدا راقي. هنا مثل ما تشوفون دا يفحصون سمع الطفلة، وطبعا شيكوها من أول ما اجتي لحد ما طلعت من المستشفى، سووا لها فحوصات كاملة الحمد لله والشكر، تامة الخلقة وما بيها أي شي، ونعمة من الله. طبعا هذا سبب انقطاعي عنكم لمدة أكثر من 7 شهور، لأن أنا نزلت فيديو وهنا رجعنا للبيت. سميناها مينا. كان أبوها مسوي لي إياها ترتيبة هذا الحلو، وعاشت إيده الحمد لله والشكر ربي. وربي يرزق كل محروم الذرية الصالحة ويفرحهم ويتربون بعزهم ودلالهم إن شاء الله يا ربي، مثل ما رب العالمين الحمد لله والشكر فرحني بمهند وبهمسة وهالسمينة. وإن شاء الله فيديو جديد وأشرح لكم كل التفاصيل. في أمان الله.